علاج الشخير، طبعا الشخير هو عبارة عن عرض لمرض معين عند المريض. طبعا العلاج بيعتمد على السبب. فإذا كان السبب طبعا مثل ما بنعرف عند الأطفال، إذا كان ناتج عن تضخم في اللوزتين أو وجود نامية أنفية، فإحنا في هاي الحالة بنعمل عملية جراحية نستأصل فيها النامية الأنفية وبالإضافة إلى اللوزتين. أما بالنسبة للشخير الناتج عن انحراف الحاجز الأنفي، في هاي الحالة العلاج الوحيد لهاي المشكلة هو عبارة عن إجراء عملية جراحية بتتم من خلال فتحة الأنف، بيتم فيها تعديل انحراف الوتيرة الأنفية واستعادة النفس بشكل كامل عن طريق الأنف. طبعا بالنسبة للمرضى اللي بيعانوا من حساسية شديدة، ممكن ينتج عندهم سلائل أنفية تعمل على انسداد مجرى التنفس من خلال الأنف. في هاي الحالة يجب استئصال السلالات الأنفية وإعطاء العلاج اللازم للحساسية للمريض. طبعا المرضى اللي بيعانوا من ارتخاء في سقف الحلق، ممكن إنه ننصحهم بالابتعاد عن التوتر، الابتعاد عن تناول المهدئات، الابتعاد عن تناول الكحول. طبعا هنالك بعض التدخلات الجراحية في هاي الحالة باستخدام الليزر، ممكن نعمل على قص جزء من سقف الحلق بالإضافة إلى إزالة اللوزتين عند المريض، فبالتالي توسيع مجرى التنفس عند المريض، وممكن الاستفادة في هاي الحالة.